السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا سيونس غادي نديرو لا ريزيستونس ايكيفالون، ولكن غنديرو واحد الكا اكسبسيونيل، يعني واحد الحالة استثنائية اللي كتسهل عليك الحساب. فوالا غادي ندير واحد التذكير بعدا هو الاول، عاد نشوفوا هاد الحالة اللي هي استثنائية. مثلا ملي كيكون عندك R1 باراليل مع R2، يعني واحد جوج ديال لي ريزيستونس اون باراليل، مثلا نسموها هادي R1 وهادي R2، يعني بين واحد جوج ديال لي بوان، يعني هنا A وهنا نسموه هنا B. فوالا الا بغينا لا ريزيستونس ايكيفالون كنا تنديرو ما بين البوان A والبوان B. قبل ما نديرو هاد لا ريزيستونس ايكيفالون نديرو الخاصيه ملي تيكونوا عندنا، يعني غير جوج نطبقوا عليها لا ريغل. شنو هي؟ يعني غادي نديرو نكتبوها هنا، غادي نديرو واحد على R A B، يعني واحد على لا ريزيستونس ما بين البوان A و B كتساوي واحد على R1 زائد واحد على R2. فوالا حنا راه ما بغيناش واحد على R A B، بغينا R A B، اذا غادي نقلبوها. يعني هنايا غنديرو R A B شحال غتساوي، اللي هي واحد على واحد على R1 بليس واحد على R2. الا سامبليفينا شنو غادي تعطينا؟ الا سامبليفينا غتجينا هي واحد على واحد في R2 زائد واحد في R1، اللي هي R2 بليس R1 على R1 في R2، يعني غير جمعنا المقام R1 في R2. فوالا اللي هي يعني A على B على C، اللي هي A في B على A على B على C، اللي هي A في C على B. إذا اللي هي واحد فوا R1 في R2 على R1 بليس R2، اللي هي R1 في R2 على R1 بليس R2. يعني ملي تيكونوا عندنا جوج ديال لي ريزيستونس اون باراليل ما كنبقاوش نديروا هادشي، يعني كنمشيو ديريكت نحطوا هادي، يعني ما كنبقاوش نحطوا بحال هاد الشكل. يعني حنا راه فهمنا دابا شويه الكور. دابا غادي نفترضوا بان R1 تتساوي R2، نفترضوا بان R1 تتساوي R2، ولا نسموها يعني نسموهم مام، يعني مام سميه مام نوم، يعني هنايا نسموهم نفس السميه. يعني هنايا بويسكو الا كانوا عندنا مثلا نفترضوا ان R1 تتساوي R2، اذا غنسموهم نفس الحرف، نفس لا لتر. فوالا هنايا الا سميناهم نفس لا لتر، يعني راه R1 تتساوي R2. في الحاله ملي كيتساووا اش كنديروا؟ يعني حنايا توجور راه حنا عرفنا بان يعني نحسبوها واحد على R ما بين البوان A و B، يعني هي واحد على R زائد واحد على R. إلا حسبنا هادي شحال غتجينا؟ اللي هي واحد في R زائد واحد في R، اللي هي R زائد R على R في R، اللي هي شحال كتساوي؟ اللي هي جوج R زائد R، اللي هي جوج R، و R في R اللي هي R أو كاري. ولا بلا ما نديرو أو كاري، يعني إلا درنا أو كاري، يعني إلا درنا أو كاري دابا غادي نبسطو. يعني راه عندنا إلا كانت تتعود في البسط والمقام غادي نسامبليفيوها، يعني R غادي تمشي مع أو كاري. اللي ما فهمنيش هنايا راه ما درت والو، يعني راه سي فاسيل. هنايا مثلا هنايا في هذا ليكزامبل هذا، يعني جوج R على R في R، اختزلت ب R صافي، داكشي اللي درت، اختزلت غير ب R. يعني هنايا اختزلت بهاد ال R. فوالا هنايا يعني شحال غادي تجينا؟ هي جوج على R، يعني دابا واحد على R A B شحال غتساوي؟ اللي هي جوج على R. إذا R A B شحال غتساوي؟ R A B شحال غتساوي؟ اللي هي يعني إلا قلبنا هادي خاصنا نقلبو حتى هادي، يعني R A B اللي هي R على جوج. فوالا دابا شنو غادي نخرجوا في واحد الخاصيه؟ ملي كيكونوا عندنا جوج ديال لي ريزيستونس اللي هما ايدونتيك، يعني عندهم ميم فالور، كنديروا غير ريزيستونس وحده كنقسموها على جوج، يعني لا فالور ديال لا ريزيستا لا ريزلتا فينال ما بين البوان A اي بي، اللي هي تنشدو يعني لا فالور غير ديال وحده، بويسكو هما قد تنشدو لا فالور ديال وحده وكنقسموها على جوج. مثلا نفترضوا يكونوا عندنا ثلاثه، مثلا كون كانوا عندنا ثلاثه على هذا الشكل، مثلا نفترضوا عندنا ثلاثه ديال لي ريزيستونس اون باراليل وعندهم ميم فالور، يعني نقدروا نقولوا بانهم ايدونتيك. شنو كنقصدوا بايدونتيك؟ عندهم ميم فالور، يعني كيتساويو. يعني ملي كيتساويو شنو غادي نديرو؟
بويسكو هما تيتساويو يعني نقدروا نسميوهم نفس لا ليتر. هنايا ا بي يعني كيتساويو شحال لا ريزيستانس ما بين البوان ا اي بي. اش كنديرو هادي غنعتبروها كغيكل غادي تعقلوا عليها. كنديرو ار على 3 توجور يعني كنحسبوا هادو اللي كاينين يعني كون كانوا 4 غنديرو ار على 4 كون كانوا 5 ديال لي ريزيستانس باراليل غنديرو ار على 5. فوالا هادي هي لا غيكل. دابا فاش غتساعدنا هاد لا غيكل هو انها كتبسط لينا بلا ما نستعملوا لا كالكولاتريس. يعني في عوض ما نستعملوا لا كالكولاتريس هذه كتخرج لنا لا ريزلطا بلا ما نستعملوا لا كالكولاتريس. مثلا الا لاحظتوا هنايا هنايا في هذا ليكزامبل هذا ار 1 في ار 2 على ار 1 بليس ار 2 راه تقدر تحتاج الكالكولاتريس. يعني هنايا تقدر تكون 25 في 30 على 10 في 40 يعني كتستعمل كالكولاتريس. اما هنايا يعني غادي يعطيك هنايا في لي دوني غيعطيك ار مثلا تتساوي 20 ولا ار تتساوي 30 ما غيعطيكش كل وحده شحال كتساوي انما راه كيتساويو يعني غيعطيك غير ار كتساوي 30 ولا 20 ولا 100 ولا 10 اس 3 يعني تيعطيك عندها ان فالور. يعني ملي كتبسطها على هذا الشكل يعني ملي تيكونوا باراليل كدير ار على 3 مثلا كانت 50 غدير 50 على 3 وغتعطيك لا ريزلطا فينال. فوالا هنا كاين اللي ما فهمش قال لك مثلا علاش درنا على 3 يعني نقدروا نكونوا غلطنا. مثلا حنا درناها باغ انالوجيك دابا غنشوفوها بالحساب يعني كيفاش هذه غادي تخرج ار على 3. فوالا هنايا علاش خرجت ار على 2 الا لاحظتوا راه عندهم يعني 1 على ار تنديروا لا غيكل اللي هي هذه 1 على ار زائد 1 على ار اللي هي 1 على ار ا بي. يعني بويسكو عندهم نفس المقام يعني غنحتفظوا المقام وغنزيدوا وغنجمعوا البسط يعني 1 زائد 1 اللي هي 2 على ار يعني بلا ما تبقى دير هادشي يعني هذه نوتر ميثود. فوالا هذا كيبقى غير الكالكيل وصافي. المهم دابا غندوزو ملي تيكونوا عندنا 3 ديال لي ريزيستونس باش نتاكدوا يعني مثلا على هذا الشكل يعني ايدونتيك عندهم نفس لا ليتر. يعني بويسكو هما ايدونتيك شنو غادي نديرو 1 على ار ما بين البوان ا اي بي يعني دابا غادي نحسبوها 1 على ار غادي نحطوا لا غيكل اللي هي 1 على ار بليس 1 على ار بليس 1 على ار. يعني الا لاحظتوا عندهم نفس المقام بويسكو هما عندهم نفس المقام شنو غادي نديرو غنحتفظوا بالمقام وغنجمعوا البسط يعني 1 زائد 1 زائد 1 اللي هي شحال اللي هي 3 على ار. دونك 1 على ار ا بي كتساوي 3 على ار. اذا ار ما بين البوان ا اي بي شحال غتساوي اللي هي ار على 3 يعني الا قلبنا هذه غادي نقلبوا حتى هذه. فوالا وإلا كانوا عندنا 4 راه حتى هي سي ميم شوز. الا كانوا عندنا 4 مثلا الا زدنا هنا الرابع يعني غادي نقسموا على 4 زدنا هنا الخامس غادي نقسموا على 5. فوالا سي فاسيل. فوالا من بعد ما شفنا يعني لي ريزيستونس اللي تيكونوا ايدونتيك باراليل يعني شفنا كيفاش كنتعاملوا معاهم فاسيلمون يعني كيسهلوا علينا يعني الا كانوا ايدونتيك راه كيسهلوا عليك الحساب. فوالا بحال هذا لو سيركوي هذا كيفاش غنتعامل معاه توجور راه غادي نديروا لا ريزيستونس ما بين البوان ا اي بي يعني شنو غادي نديروا باش غنبداو قلنا تنبداو بالسيركوي اللي تيكونوا الوسط. مثلا هذا غنبداو به ولا هذا يعني الا بدينا بهذا غادي نديروا ار بليس ار اش غادي نديروها باراليل مع 2 ار يعني هادشي كامل نزيدوه على هادشي ها هو ولا نزيدوه على ار زائد اش غنديرو تاني غادي نمشيو لهاد لو سيركوي هذا يعني هاد لو سيركوي هذا ها هو يعني 2 ار باراليل مع 2 ار يعني غادي نديرو 2 ار باراليل مع 2 ار وغادي نديروهم بين قوسين. فوالا وغادي نحسبوا هنايا بويسكو حنا عارفين هذيك لا غيكل يعني هنا ار زائد ار اللي هي 2 ار باراليل مع 2 ار زائد ار زائد 2 ار باراليل مع 2 ار. كي غنديروا لا دابا بويسكو هما 2 ار باراليل مع 2 ار يعني عندهم ميم فالور اللي هي 2 ار كتعاود هنا وهنا يعني راه عندهم ميم فالور. بويسكو عندهم ميم فالور غنشدوا غير وحده فيهم ونقسموها على لا سوم ديالهم يعني هما راه 2 يعني غادي نديروا 2 ار على 2 يعني راه ار كاينه هاد الكومبوزون هذا زائد كومبوزون يعني تنقسموهم على لا سوم دي كومبوزون يعني 2 ار غنقسموها على 2 اللي هي ار زائد ار زائد 2 ار باراليل مع 2 ار اللي هي
غادي نشدو وحده فيهم ونقسموها على لا سوم ديالهم، نقسموها على لا سوم ديالهم. شحال كاين؟ كاين هاد الكومبوزون زائد هاد كاين هاد الكومبوزون زائد هاد الكومبوزون اللي هو شحال؟ اللي هي غنقسمو على جوج. فوالا هنايا جوج غتسامبليفا مع جوج، وهنا جوج غتسامبليفا مع جوج، اللي هي في لا ريزلتا فينا غتخرج 3 ار. يعني هنايا غادي نمشيو غنسامبليفيو هادو، يعني ار زائد ار زائد ار غتعطينا اللي هي 3 ار. فوالا ندوزو لا دوزيام اكزومبل. فوالا هذه هي لا ريزلتا اللي هي فينال. شحال عطاتنا؟ هي 3 ار. بالنسبه لا دوزيام اكزومبل اللي هو على هذا الشكل، لا دوزيام اكزومبل قلنا كنمشيو يعني هاد لا دوزيام اكزومبل غادي نمشيو لهادو، يعني تمشيو للسيركول تيكون الوسط. مثلا نبداو بهادو، يعني هنايا غادي نديرو ار ما بين البوان ا اي بي. شحال غتساوي؟ غتساوي شحال؟ غتساوي ار زائد ار. غادي نحطو ار زائد ار. هادي يعني باراليل مع هاد جوج ار، باراليل مع جوج ار. فوالا اللي هي شحال؟ هادي ار زائد ار اللي هي جوج ار باراليل مع جوج ار. يعني بويسكو هما باراليل وعندهم ميم فالور، يعني جوج ار هي جوج ار، يعني غنشدو غير وحده ونقسموها على لا سوم ديالهم. يعني شحال من وحده؟ وحده جوج، يعني كاينين جوج غنقسموها عليهم، يعني جوج ار غنقسموها على جوج. شحال غتساوي؟ اللي هي ار. فوالا ندوزو لا تروازيام اكزومبل. يعني لا دوزيام اكزومبل تا هو شفناه، لا تروازيام اكزومبل تا هو راه سي فاسيل. بالنسبه لا تروازيام اكزومبل يعني هذا كنخدموا على هذا لو سيركوي دابا. لا تروازيام اكزومبل ار ا بي شحال غتساوي؟ لا ريزيستونس ايكيفالون ولا لا ريزيستونس اللي هي توتال ما بين البوان ا و بي. شحال غتساوي منين غنبداو بهذا السيركوي للوسط. توجور كنمشيو للسيركوي للوسط باش نفاسيليتيو لا طاش، يعني نسهلوا علينا الحساب. فوالا هنايا غنبداو ار زائد ار زائد ار اللي هي شحال؟ غادي نحطوها على هذا الشكل باراليل مع 3 ار. الا لاحظتوا راه هادشي كامل يعني باراليل مع هاد ار. يعني هنايا هاد البوان راه هي هاد البوان، يعني هاد لي بوان كاملين راه قلنا عندهم ميم بوتونسييل. يعني ملي كنسموه الا بغا نسموهم واحد الحرف غنسموهم ميم بوتونسييل. يعني هاد البوان كاملين كيشاركوا يعني في نقطه واحده. فوالا وهنايا ثاني راه سي ميم شوز، يعني ملي بويسكو هما تيشاركوا يعني نقدروا نقولوا بان 3 ار راه باراليل مع هاد الكومبوزون هذا كامل وباراليل مع هادي. فوالا هنايا شحال غتساوي؟ هنا ار زائد ار زائد ار اللي هي 3 ار باراليل مع هاد 3 ار. هادشي كامل باراليل مع ار. شحال غتساوي؟ 3 ار باراليل مع 3 ار اللي هي 3 ار. علاش غنقسموها على جوج؟ لاننا كنهضروا على جوج ديال لي كومبوزون، على هاد الكومبوزون اللي هو توتال وهاد الكومبوزون ولا هاد البرونش هادي مع هاد البرونش. يعني هنايا الى لاحظتوا راهم ايدونتيك، يعني هاد 3 ار هي هاد 3 ار. اذا غادي نشدو وحده فيهم ونقسموها على لا سوم ديالهم، يعني كاينين هنا جوج نقسموها على جوج. فوالا وتنديروها باراليل مع ار. فوالا هي هادي لا ريزلتا فينال. يعني الا بغينا نسامبليفيوها 3 ار على جوج فوا ار حيدو هادي على 3 ار على جوج بليس ار اللي هي ار ا بي. وهذه راه سامبليفيوها، يعني الا سامبليفيتوها يعني حاولوا تحسبوا هادشي. الا سامبليفيتوها غتمشي هاد الار مع هادي، يعني هاد الار اللي في المقام ديال هاد، يعني هذا هو المقام وهذا هو البسط. يعني ار اللي في المقام غنعملوا بها وغادي نختزلوا بها، يعني تنعملوه وتنختزلوا في دقه. يعني انا عملت واختزلتها في دقه، يعني حتى فوزافي لو شويه، يعني حسبها راسك. هنا 3 ار على جوج، 3 ار على جوج اللي بقات لينا. وهنا شحال بقى 3 على جوج زائد واحد، 3 على جوج زائد واحد اللي هي شحال؟ 3 زائد جوج اللي هي 5 على جوج. وهنا 3 ار على جوج يعني شحال غتخرج؟ ار ا بي 3 ار في 5 على جوج اللي هي 15 ار على جوج. يعني حاول تبسط راسك وتأكد من لا ريزلتا.
ولا باردون هنايا راه غلطت فيها، يعني هنايا يعني سامبليفيوها بلاتي نجيب واحد الورقه اخرى. نورمالمون راه خاصها تخرج 3 على 5 ار، لان هنايا 3 ار على 2 وهنايا غتكون 5 ار على 2، لان غنختزلوا 2 من المقام ديال هذه و2 من المقام، غتبقى 3 ار على 5. فوالا نديروها هنايا اللي هي تساوي 3 ار على 5. كيفاش درنا ليها؟ يعني 3 ار زائد هنا 3 ار على 2 وهنا 3 زائد 2 اللي هي 5 على 2. اختزلنا 2 مع 2 راه سي فاسيل. فوالا دابا غندوزو ليكزامبل نيميرو 4 ولا لا ديرنيير اكزامبل. بالنسبه لهاد لا ديرنيير اكزامبل بالنسبه لهاد ليكزامبل هذا كيفاش غنتعاملوا معاه هنايا؟ يعني غادي نديرو لا ريزيستانس ما بين البوان ا اي بي شحال غتساوي، اللي هي ار باراليل مع ار. فوالا ار باراليل مع ار، تمشيو لهاد السيركول الوسط، يعني هنايا زائد هاد الكومبوزون هذا اللي شحال اللي هي ار على 2. فوالا اللي هي شحال ار على 2، هادي ار باراليل مع ار. اذا غادي بويسكو هما ايدونتيك غادي نحطو غير وحده ونقسموها على لا سوم ديالهم، يعني شحال هنا 2، يعني تنقسموها على 2. فوالا ار على 2 زائد ار على 2 اللي هي ار. فوالا هنايا يعني هنايا اللي ما فهماش راه احتفظنا بنفس يعني عندهم نفس المقام، احتفظنا بجوج. واش معنى ار مع ار اللي هي 2 ار؟ يعني 2 ار على 2 تنسامبليفيو بجوج كتبقى ار. في هاد لا فيديو في هاد لا بارتي هادي، يعني دابا من بعد ما شفنا ديك الكاز اللي هي اكسبسيونيل في لي ريزيستانس ايكيفالون، يعني اللي كانوا ايدونتيك راه كيسهلوا علينا الحساب. فوالا ملي كتكون كا اكسبسيونيل شفناها، دابا غنشوفوا لا ريزيستانس دان فيل. يعني راه كاين لي فيل، يعني هاد الفيل هذا ولا واحد السلك راه تا هو عنده ان ريزيستانس، غير هي كنعتبروها مهمله باغابور لا ريزيستانس اللي كان يعني باغ اكزومبل هنايا هذا سلك، يعني هذا السلك هذا راه نورمالمون في الواقع راه عنده واحد لا ريزيستانس اللي هي قليله، يعني كنعتبروها نيجليجابل. يعني توجور غادي نعتبروها نيجليجابل، يعني ار لا ريزيستانس ديال هذا الفيل شحال غتساوي 0 اوم، يعني كنعتبروها نيجليجابل. نورمالمون في الواقع راه تقدر تكون لا ريزيستانس قليله، يعني تتكون 0 شي حاجه، يعني لا ريزيستانس تكون قليله باغابور لي ريزيستانس اللي تندويو عليهم. مثلا هاد لا ريزيستانس راه كتكون يعني عندها واحد لا ريزيستانس كبيره باغابور لهاد لا ريزيستانس اللي تتكون ديال السلك، يعني كنعتبروها مهمله مع هاد لي ريزيستانس. نتمنى تكونوا فهمتوني. اللي ما فهمنيش راه كنقصد بان اي سلك راه عنده لا ريزيستانس ديالو تتساوي 0، يعني ملي كنكونوا خدموا في التمارين كنخدموا بان السلك كنعتبروا لا ريزيستانس ديالو كتساوي 0. فوالا هنايا ملي كيكون السلك مفتوح لا ريزيستانس ديالو شحال كنعتبروها بليس لانفيني. فوالا هادو عقلوا عليهم، يعني هادي نقدروا نعتبروها كخاصيه، يعني هاد جوج عقلوا عليهم. فوالا ندوزو لا بروميير اكزامبل باش نميتريزيو هاد الشيء اللي كنقصدو هنايا. بالنسبه لا بروميير اكزامبل غادي نطبقوا لا ريغل. شنو هي لا ريغل؟ عرفنا بان ار ما بين بوان ا اي بي، يعني هاد الفيل هذا نعتبروا نسموه ار، هنا ار 1 وهنايا نسموه ار، يعني لا ريزيستانس ديالو. اش غادي نديرو؟ اللي هي 1 على ار 1، يعني تنطبقوا الخاصيه ديال ملي تيكونوا عندنا لي ريزيستانس اللي هما اون باراليل، زائد 1 على ار. فوالا شحال كتساوي 1 على ار 1 زائد هذه. الا رجعتوا لهنايا غتلقاوها 0، يعني هنايا غنحطوا 1 على ار، و ار هنايا قلنا لا ريزيستانس ديال انفيل تساوي 0، يعني هنايا غنحطوا 0. هنا ما تكتبوهاش، يعني غير كشرح وصافي. يعني هنايا 1 على 0 شحال غتعطينا؟ هي بليس لانفيني، يعني تعطينا لانفيني، وراه كنهضروا بطبيعه الحال على بليس لانفيني. 1 على ار 1 زائد بليس لانفيني زائد لانفيني، يعني اش غادي نديرو؟ 1 على ار زائد لانفيني اللي هي لانفيني ملي تنزيدو عليه اي عدد كيبقى لانفيني. اذا هنايا 1 على لانفيني اللي هي شحال؟ 0. اذا ار ا بي كتساوي 0 اوم. اذا لا ريزيستانس ملي تيكون معاها باراليل مع واحد السلك شنو كنعتبروها؟ كنعتبروا لا فالور ديالها كتساوي 0. عقلوا عليها. علاش لا فالور ديالها كتساوي 0؟ راه ديمونطرينا عليها، يعني هاد
هذه كتسمى لا ديمونستراسيون علاش هاد لا فالور ديالها كتساوي زيرو ملي كتكون باراليل مع واحد الفيل. يعني راه شفناها. فوالا ندوزو دابا لا ريزيستونس باراليل مع واحد الفيل اللي هو اوفير، دوين على الفيل اللي هو فيرمي يعني واحد السلك مسدود. دابا غنهضروا بانها باراليل مع واحد السلك اللي هو مفتوح. كيفاش غنتعاملوا معها؟ غادي نحطوا لها غاكل. اول حاجه كنحطوا الخاصيه، يعني كنحطوا الخاصيه باش نفهموا 1/1 على R1 زائد 1 على هادي نسموها R، يعني هاد لا ريزيستونس ديال هاد السلك هذا نسموها R. شحال غتساوي؟ 1/1 على R1 زائد هادي 1 كنحطوا 1 على R. الى لاحظتوا راها قلنا لا فالور ديالها كديبوند بليس لانفيني، يعني هنايا السلك مفتوح لا ريزيستونس ديالها كديبوند بليس لانفيني. نحطوها على هذا الشكل، واخا ترى ما تكتبوش هذه القضيه، يعني هذه غير كشرح وصافي. يعني هذه غير كشرح وصافي. 1 على لانفيني يعني هنايا 1 على R بليس عدد على بليس لانفيني شحال؟ اللي هي زيرو. دابا الا بغينا نحطو، يعني هنا ما كاينش فين نكتبها، غنكتبها في هذه الورقه نيت. يعني ار ا بي لا ريزيستونس فينا لا ريزيستونس توتال ما بين البوان ا اي بي شحال غتساوي؟ 1/1 على ار ان. شحال غتساوي؟ يعني هذه شحال كتساوي؟ اللي هي ار ان، يعني ا على بي على سي اللي هي ا في سي على بي. فوالا دابا ندوزو ليكزامبل الاخر ثاني، نخدموا على هذا ليكزامبل هذا. ولكن قبل ما نهضروا على هذا ليكزامبل صافي دابا ما نبقاوش نديروا هاد ديمونستراسيون. يعني دابا نديروا فيما تصيب لا ريزيستونس ان ريزيستونس باراليل مع واحد الفيل، راه شحال كتساوي لا ريزيستونس ما بين بوان ا اي بي ديال هاد الكومبوزون هذا، يعني لا ريزيستونس ما بين هاد لي كومبوز ما بين هاد البوان اللي كاينين هنا. يعني هاد راه نعتبروها ا وهذه نعتبروها بي، يعني راه عندهم ميم بوتونسيال كما هضرنا عليها. يعني هنايا ملي كتكون ريزيستونس باراليل افيك ان فيل اللي هو اوفير، توجور كنديروا لا ريزيستونس ايكيفالون ما بين هاد لي كومبوزون ما بين هاد البوان ا و بي. شحال غادي نديروها؟ كتساوي هي لا فالور ديال هاد لا ريزيستونس، يعني ما كان صافي كنحيدوا هاد الفيل اللي هو اوفير صافي ما تنبقاش نهضروا عليه. وهنايا ملي تيكونوا دي ريزيستونس اللي هما باراليل افيك ان فيل كنعتبروا لا ريزيستونس ديالهم شحال كتساوي؟ زيرو. مثلا كون كان عندنا واحد الريزيستونس اخرى، يعني R1 باراليل مع R2 باراليل مع R3 باراليل مع R4، هادشي كامل راه باراليل مع هاد الفيل. يعني شحال غتساوي لا فالور توتال ديال هاد لي ريزيستونس؟ تساوي زيرو. صافي دابا غادي نخدموا على هاد ليكزامبل هذا. فوالا هاد ليكزامبل هذا اش غادي نديرو؟ R ما بين البوان A اي بي شحال غتساوي؟ اللي هي R1 بليس هنا R2 باراليل مع ان فيل. الا رجعنا الريزيستونس باراليل مع ان فيل شحال كتساوي لا فالور؟ كتساوي لا فالور ديال هاد لا ريزيستونس، يعني بلا ما نبقاو نديرو الديمونستراسيون كتساوي لا فالور ديال هاد لا ريزيستونس، يعني R1 غادي تساوي زائد R2. يعني هنا شحال غتبقى R1 زائد R2. فوالا ندوزو لا دوزيام اكزامبل. هنايا باش غادي نبداو بالسيركوي، يعني تنمشيو للسيركوي اللي تيكون الوسط هو اللي كنبداو به، يعني باش نسهلوا علينا الحساب. فوالا R ما بين البوان A اي بي شحال غتساوي؟ اللي هي R3 باراليل مع R4 باراليل مع واحد السلك اللي هو مسدود. R3 باراليل مع R4 باراليل مع السلك مسدود، هي يعني باراليل مع زيرو. فوالا هادي بليس R2. هادشي كامل هذا باراليل مع هاش مع R1. دابا شحال غادي تساوي هادي قلنا غتساوي، يعني ملي تيكونوا دي ريزيستونس باراليل افيك ان فيل يعني تتساوي زيرو، يعني هادشي كامل غيساوي زيرو. زيرو زائد R2 اللي هي R2، يعني هادشي كامل تيساوي زيرو زائد R2 اللي هي R2 باراليل مع R1. وملي تكون عندنا R2 باراليل مع R1 اللي هي شحال كتساوي؟ R2 في R1 على R2 بليس R1. فوالا هادي هي لا ريزيستونس ايكيفالون ديال السيركوي الثاني، يعني هذه هي لا ريزلتا فينال.